السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنشارك معكم هاد التحليه كتجي زوينه من السما بالكوك والكولي ديال الخوخ. آه كتجي زوينه، كتجي رائعه، وبالاخص الا بردت مزيان. وغادي ندير لها هذيك الشونتيي بالشوكولات. هذيك اختياريه، اللي بغى يديرها يديرها، مبغاش يديرها ما يديرهاش. المهم ندوزو لطريقه التحضير. كيف ما شفتوا هنايا عندي البيش وعندي الكوك وعندي الجيلاتين. الجيلاتين ضروري في هذه الوصفه هذه، الا ما كانش الجيلاتين ما كايناش هذه الوصفه. ضروري من الجيلاتين. اللي ما بغاش، عندي انا جيلاتين حلال. اللي ما بغاش يدير هذا الجيلاتين يدير لاكاغاغ. غناخذ الكاسرونه ندير فيها لا كريم. عندي الكريمه كامله الدسم، فيها 30% ديال الدسم. وعندي الحليب تا هو كامل الدسم. وغادا نضيف سكر. نقصت شويه السكر غير على قبل لا يجي، باش ما يجينيش حلو بزاف. نخليه تنديرو في الكولي ديال الخوخ. وغندير الكوك. كتجي زوينه هاد التحليه منسمه بالكوك، كيجي زوين فيها. والفاني عندكم اختيار، تقدروا ما ديروش حقاش غادي يتنسم بالكوك. تقدروا بلا ما ديروا لا فاني. صافي غنديرو على عافية موين. وغادي نبقى نحرك مرة مرة. ضروري من التحريك مرة مرة. وتحضيو معاه لا يفيد ليكم. وتبقاو تحركوه مرة مرة باش ما يلصقش لتحت. ما كتشوفوا مرة مرة كنحرك. ما شفتو كان غادي، كان قريب غيفيض الحليب. خاصكم تحضيو معاه. صافي غنغطيه ونخليه حتى يطلق داك الكوك مزيان ويتنسم مزيان الحليب. واحد 6 دقائق هكاك، 7 دقائق. وصافي غادي نضيف ليه الجيلاتين. نعسرها مزيان من الماء. وغادي نصفيه في هذا الكاس. نصفيه من هذاك الكوك. صافي غناخذ هاد الكيسان وغادي نعمرهم بهذاك الحليب. نعمرهم غير النص. صافي نعمرهم كاملين وغادي نديرهم في الثلاجة.
انا انا درتهم ليله كامله. صوبتهم في العشيه وخليتهم باتوا حتى الغد ليه عاد باش درت ليهم الكولي باش بردوا مزيان وجمدوا مزيان. وإلا تحتاجوهم في العشيه ديروهم في الصباح. من بعد ناخذ هذا الخوخ كيف ما شفتوا عندي هنايا 2 معالق تاع سكر. الخوخ خليت فيه شويه د القشره، خليت الكحله، خليت القشره اللي ماشي كحله حمراء، وحيدت غير البيضه باش تبقى كتعطي الديكور زوين في هذاك الكولي. وصافي والسكر، وغادا نزيد معلقه تاع الحامض باش ما يكحلش داك اللباش. صافي غطحلو مزيان تيولي كولي كما كتشوفوا، يولي ثقيل، ما يحتاج لا جيلاتين لا والو، غير هكا. صافي كما شفتوا باتوا ليله كامله تجمدوا مزيان. صافي غادا ندير هذا سميتو هذا الكولي تاع الخوخ. ندير القياس واحد، ندير القياس تاع 3 د المعالق في الكاس. والكولي عندكم الاختيار، تقدروا ديروا اي كولي تاع اي فخوي، ماشي ضروري الباش. الباش جا معاه زوين، تقدروا ديروا الفريز اللي عندكم. صافي غندخلهم للثلاجة باش يبرد هذاك الكولي مزيان. هنا عندي الكريم فيها تاهي 30 تاع الماتيا غراس، لا عندكم كتر من 30 تقدروا احسن باش تطلع مزيان. وعندي سكر، واحد المعلقه تاع سكر، وعندي هنا شويه الشوكولاته ذوبته ما كتشوفوا. صافي غادي نطلع هاد لا كريم تتولي كريمه متماسكه. نضيف ليها السكر. صراحه لا كريم مع هاد الحال سخون ما كتبغيش تطلع، صعيب باش تطلع. تقدروا ما ديروش هذه، صافي تكتفيو غير بهذاك الكولي مع سميتو، تزوقوه بشويه شي فخوي مقطعين، ولا ماشي ضروري هاد الكريمه. صافي من بعد ما طلعت غادا ندير غير واحد الخويطه تاع الشكلاط. كيجيو زوينين هذوك، ملي كديرهم في لاكريم كيبردوا داخل، تاكلوها كتجي داك الشكلاط كيبقى مقرمش لداخل فيها. صافي خويطات هكا، وغنحاول نخلطهم غير بشويه باش ما يضيعش، باش يبقاو يعني خيوطه صاينين. صافي غنبقى هكا، غندير حتى ديروا القياس اللي بغيتو تاع الشكلاط. بغيتو بزاف ديروا بزاف، ما بغيتوش بزاف ديروا غير شويه. صافي بهذه الطريقه هذه. نديرو في هاد لابوش، وغادا نديرو في داك الكيسان شويه هكا. كيف ما قلت لكم تقدروا ما ديروهاش كاع عادي الا ما بغيتوش، هما زوينين بلا هذيك لا كريم بلا ديك الشونتيي.
وصافي كيف ما شفتوا كان هو هذا الديسير اولا التحليه ديال اليوم. كنتمنى تجربوها، كتجي زوينه، وبالاخص بهذاك الكوك كينسمها زوين وكتجي زوينه. نتمنى تجربوها، وإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لايك وبارطاج، وشكرا على المتابعة. إلى فيديو جديد إن شاء الله.